السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى دائما نلقاكم بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معاكم بريوش اللي كيجي رائع في طريقة التحضير ديالو، في المذاق ديالو كيجي زوين بزاف. المذاق ديالو كيجي هشيش وكيجي رطب، والداخل ديالو كريمه ديال الشوكولاته اللي ان شاء الله غادي نوجدها معكم في هذا الفيديو هذا باش تشوفوا طريقه التحضير ديالها كيفاش كتجي وكيفاش كتجي في البريوش. كما كتشوفوا معايا راه باقي سخونه البنات، بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. غناخذ كاس ديال العنبه ديال الماء دافئ والخميره ديال الخبز، معلقه ديال السكر، وغنحرك الخليط وغادي نسد عليه ونخليه حتى ينخمر مده 10 دقائق. غادي نوجد معكم العجينه. غادي ندير 2 جبابن ديال الدقيق من النوعيه المزيانه والملحه على حسب الذوق. نحرك الملحه والدقيق مزيان، وغادي ندير 3 الملعقات كبار ديال السكر سنيده وساشيه ديال فاني، وغادي ندير 3 ملعقات كبار ديال الزيت النباتيه، وغادي ندير ان شاء الله كاس ديال الحليب دافئ. من بعد البنات ما خمر الخميره اللي وجدت مع الماء، وغادي نضيفها فوق من الدقيق، وغادي نضيف كاس كما كتشوفوا ديال الحليب، وغادي نخلط الخليط مزيان مزيان كما كتشوفوا معايا البنات. من بعد ما خلطت الخليط غادي نجمعو بشويه ديال الدقيق. ما تقصحوش العجينه البنات، خلوها تكون خفيفه بزاف بزاف، تكون خفيفه. انا راه خديت غير تقريبا واحد 3 الملعقات تقريبا ديال الدقيق باش جمعت العجينه باش ما تلصقش ليا في السبيره. ومن بعد البنات ما جمعت العجينه راه كما كتشوفوا راه بدون دليك، راه ساهله البنات. غادي ندير واحد المعلقه ديال الزيت باش ما تلصقش ليا في السبيره، وغادي نخليها تختمر لمده 20 دقيقه حتى يتضاعف الحجم ديالها. من بعد البنات غنوجد معكم الكريمه اللي قلت لكم. غادي ندير بيضه وحده الصفر ديالها، وغادي ندير 3 الملعقات كبار ديال السكر سنيده، وغادي نخلط الخليط مزيان مزيان كما كتشوفوا معايا. غادي ندير ملعقه ديال الدقيق الابيض، وغادي ندير ملعقه ديال النشاء وفاني. غادي نحرك الخليط مزيان مزيان كما كتشوفوا معايا. غادي ندير 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال العنبه البنات ديال الحليب، وغادي نحرك هذا الخليط مزيان. هاد الكريمه هذه غادي نضيفها في الكاسرونه وغادي نحطها فوق من النار. النار هادئه، وغادي نبقى مستمره في التحرك البنات باش ما تحرقش ليا من التحت ديالها. غادي نبقى نحرك مزيان مزيان كما كتشوفوا، راه ما غاديش نوقف على التحراك حتى غادي تختار معايا هاد الكريمه. كما كتشوفوا البنات راه بدات كتختار معايا. غادي نطفي عليها النار وغادي ندير رابعه ديال الشوكولاته السوداء، وغادي نحركها مزيان مزيان كما كتشوفوا معايا البنات. من بعد ما حركتها وشتوها دابت معايا، دابا غادي نديرها في جبانيه وغادي ندير ليها واحد السلوفان وغنديرها في الثلاجه باش تبرد البنات. خلوها حتى تبرد مزيان. انا راه كنت زربانه بها، داكشي علاش جبدتها باقا ما بردتش معايا. من بعد البنات اختمرت العجينه ديالي وجبدتها. دابا غادي نديرها على شكل كويرات كما كتشوفوا معايا. من بعد البنات ما غادي نكمل هاد العجينه كلها غادي نديرها كويرات. باش ما تلصقش معاكم ضروري ترشوا الدقيق مزيان مزيان، رشوا الدقيق باش ما تلصقش معاكم العجينه في يديكم، حيت العجينه راه خفيفه البنات، خفيفه بزاف بزاف خفيفه. راه باش ما تلصقش معاكم غادي ديروا الدقيق على سطح العمل وفوق منها باش ما تلصقش. بسم الله على بركه الله. غادي نوريكم الشكل اللي غادي نشكل هاد البريوش. كما كتشوفوا معايا راه طلقت العجينه بالدلاك مزيان مزيان حتى تكون رقيقه البنات. كما كتشوفوا معايا رققتها مزيان مزيان، وان شاء الله غادي نجيب القطاعه ديال بيتزا
وغادي نشكل بها هاد العجينه هادي كما كتشوفوا معايا، غير في النص ديال الدائره ديال العجينه غادي نشكلها على هاد الشكل هذا بالقطاعه ديال البيتزا. من بعد البنات ما قديتها غادي نقلب الجهه الاخرى اللي ما مقطعاش، وغادي ندير الكريمه الشوكولاته. شفتوا البنات راه قلت لكم باقا ما جمدتش معايا حيت انا وجدتها في نفس النهار وخدمت بها، يعني ما خليتهاش حتى بردت. نتوما خلوها تتبرد وتقصاح معاكم عاده باش خدموا بها وجدوها من قبل، حيت هي كتبغي تكون موجده من قبل بحال هكاك. توجدوها في الصباح وفي العشيه تخدموا بها، ولا توجدوها بليله كامله والغد ليه تخدموا بها ان شاء الله. من بعد كما كتشوفوا معايا راني وجدت وحده اخرى معاكم وغادي نقطعها بالقطاعه كما كتشوفوا معايا البنات، غير النص ديالها ونقلب النص الجهه الاخرى، وغادي ندير الكريمه الشوكولاته ونسد عليها بهذه الطريقه هذه باش ما تخرج، نسد عليها مزيان كما كتشوفوا البنات. من بعد ما وجدت كل شيء غادي نغطيه وغادي نخليه يختمر 21 دقيقه. من بعد البنات ما اختمر معايا كما كتشوفوا ها هو خمر. دابا ان شاء الله غادي نجيب واحد الصفر ديال بيضه واحده، وغادي ندير ملعقه ديال الحليب، وغنخلط الخليط كله مزيان كما كتشوفوا معايا باش ندهن الواجهه ديالو من الفوق. البنات بقاو معايا حتى تشوفوا الاخر ديال الشكل ديالو كيفاش غادي يجي. شفتوا كيفاش منين اختمر دوك اللي قطعت النص ديال العجينه اللي قطعت كتجي مشكله من الفوق، كتجي عاتيه واحد المنظر زوين البنات كما كتشوفوا معايا. غادي نبقى مستمره حتى غادي ندهنهم كلهم من الفوق مزيان غندهنهم بهذا البيض والحليب من الفوق، راه كيعطي واحد اللمعان. البيض مع الحليب كيعطي واحد اللمعان زوين بزاف وكيجيو محمرين البنات. من بعد غادي نشكلهم برقائق اللوز من الفوق وغادي ندخلهم الفران ان شاء الله. يمكن لكم اي مكسرات عندكم موجودين عندكم في البيت يمكن لكم ديروهم. من بعد البنات ما كملت الطريقه، دابا غادي ندخلها الفران طيب، غنشعل ليهم من التحت حتى يطيبوا من التحت ونهبطهم يتحمروا. من بعد البنات ما طابوا تحمروا شفتوا كيفاش جاو رائعين البنات. غادي نقطع معاكم وحده وراه باقي سخون كما كتشوفوا. الشوكولات في الداخل ديالهم كريمه الشوكولات كتجي رائعه وكتجي يعني غزاله البنات. شفتوا كيفاش كتجي زوينه والمذاق ديالو كيجي زوين بزاف، راه ما تشبعوش منه البنات. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم ويجي عند حسن الظن ديالكم، وما تنسوش تشاركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعملوا الفائده. انا شكلتهم درت ليهم سكر كلاصي من الفوق والاخرين خليتهم على هذه الطريقه محمرين. وما تنسوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا.